Hello. Salam alaikum. Good. Coucou. Okay. So hi. سلام لاباس عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. كيف ما لونسيت لكم ديجا قلت لكم بونسوار سامي. هاي نعمان. هلا يا غنتسنى شويه يا تجمعوا. انا شدني شويه تاع التراك مرونه، زعما راه غتكون باينه فيا، ولكن حيت لا بروميير فوا مي ديجا تقريبا كاع اللي كاينين هنايا راه اصلا سي دي زامي كنهضروا، يعني كاينش لاش. اوكي. ميرسي سامي. الله يخطيك. اوكي. كيف ما نتوما عارفين ديجا ياك شي وحدين ما كنت هضرت لكم على الكونسيبت من شحال هادي كنت باغيه نديرو، اللي هو نطلع لايف مع دي كرياتور ايتو. كنت ديك الساعات غير ما واضحش ليا، كنت باقي تعرف ما عارفاش كومون ياك نحط هاد القضيه هادي. فينالي واحد ولا وحده من لي كرياتور ديالنا، وتعرفوا كل واحد يعرفنا على البرودكت ديالو، اشنو كيدير، اشنو كيبدع، ونحاولوا اننا نهضروا شويه، نهضروا على البروبليماتيك، نهضروا على البوزيتيف في هذا الدومين. نحاولوا اننا شويه نديفلوبيو في الكوتي ديالنا، حيت كيف ما عارفين شويه الكوتي كرياسيون ولا الدومين تاع لا كرياسيون اون جينيرال في المغرب شويه صعيب. سو هادشي اللي كاين. اوكي، تيبان لي ما بغيتش نهضر بزاف، كنتسنى انه انه rejoindre يعني plus de gens comme ça ما نبقاوش نعاودوا نفس الهضره. so المهم هي القضيه يعني كيفاش خرجت فريمون، حيتاش نتوما راكم عارفين اون فوا منين سدينا ايتو راه صعيب على ماشي غير على الدومين ديالنا، يعني بليبار تاع لي دومين صعيب عليهم بزاف انهم يعاودوا يرجعوا كيف ما كانوا، سوف الا ما حاولوش انهم يلقاو دي سوليوشن وحدين اخرين. بارمي لي سوليوشن انايا اللي لقيت هو اننا نحاولوا اننا نديفلوبو بعضياتنا. كوتي ريزو سوسيو راح عارفين مزيان باللي هو كي مارش بيان، هو الوحيد اللي ممكن انه يوصلنا داكشي اللي بغينا اوطون كو كلشي مسدود. دان انا ديجا كنت كندير دي فونت بريفي، يعني كنت ديجا كنبريزونطي لي كرياتور في الكونسيبت ستور الاولاني اللي كان عندي في المدينه اللي كلشي كنعرفو، يعني ديجا عندي واحد لا ريلاسيون مع لي كرياتور. هادشي علاش جو با لاشي، حيت ديما كنشوفهم معايا، ديما يعني كيجيو ياك يهضروا معايا، كيحاولوا انهم سورتو هادو اللي يلاه طالعين كيشوفوا شويه راسهم فيا، واخا انا باقيه لا باديه، يعني ماشي بديت بزاف، راهي في 2018. دان مي كوميم كنحاول انني كيف ما نلقى سوليوشن لراسي نلقاها بور تو الموند. المهم هاد الكونسيبت هذا الهدف ديالو هو اننا نعرفوا لي مارك ديالنا، كل واحد يعرفنا براسو اشنو كيدير، امتى بدا.
انا حاليا يعني نعطيهم بتيت بريزونطاسيون بالنسبه للناس اللي ما عارفينيش. انا اسماء الخياطي، لا كرياتريس دو لا مارك اللي هي اصلا سميتها اسماء الخياطي، اللي بزاف الناس تيسحب لهم واش لو نو غير نو سي لو نو دو لا مارك او ميم طون. هي واحد لا مارك اللي نتاع تيساج ماروكان، اللي خليتها انها ديفلوبي هذاك لو تيساج اللي كنعرفوا حنايا تيساج دو تابي. حاولت انها فريمون ديفلوبا بدي ديزاين جداد ونوصل للناس كوم كوا راه بهذيك لا تكنيك اون كابابل دو كريي بلان دي موديل ديفيرون، ونقدروا اننا نبوزيوهم في بزاف ديال الحوايج ابار لي تابي. اي سي بون فوالا، مبغيتش نشرح بزاف. باغ كونطخ غادي نشرح لكم على لا كرياتريس اللي غادي تكون معنا اليوم اللي هي ايا سيتي اون جون كرياتريس نتاع لا مارك بيجولوجي باردون. هي واحد لا مارك ديال لي بيجو، مي جيمغي بيان ايا كي تصيفطي لي عافاك واحد لا دوموند كوم سا ياك تطلع معانا، تصيفط واحد لانفيتاسيون كوم سا تطلع معانا، هي تشرح لينا اكثر وتشرح لينا على الدومين ديالها ولا لا مارك ديالها. جو فوار ايا voilà, c'est bon, c'est accepté, j'attends juste un autre là. Bonjour Asma. Salut. Ça va? Léra, tu vas bien? Bonjour tout le monde. Je t'entends pas très bien, moi. Est-ce que tu m'entends bien? Tu m'entends bien? Tu es d'Espa? D'accord, je vais régler. لا واحد شوية تقدري تقولي لا ميوزيك ولا قالت شكون عطيني اون مينوت دابا تسمع toujours la musique c'est ça كاين بغوي انا جا بروبليم دو سون ياك وي وي يا بروبليم. اوكي انا غادي نتسناو ايا كي نروجواندر اونكور، حيت شويه كيف ما سمعنا كاين شويه نتاع الصداع. سو نحاولوا شويه نتعرفوا على شنو كدير، كيفاش بدات en tant que elle est encore jeune en même temps. يعني واحد البورت بوزيتيف. يا نعم انايا j'ai tout arrêté, j'attends juste ايا تقاد لو تروك ديالها وتعاود ترجع عندنا. كيف ما قلت لكم هي انكور واحد البنت اللي حتى هي جون، يعني اللي في نفس الوقت قد انها تشجع بزاف ديال الناس اللي في لاج ديالها. كنهضر كي بحال ما غاتقراش عندي من ونيت هادي صراحه كان سي واحد الكوتي اللي كنشوف به بزاف نتاع لي جون عندهم مشكل في انهم يا كيديفلوبيو ديما تالفين ما عارفينش شنو غادي يديروا، تيقول لك لا كاين بروبليم، لا ما يمكنش، لا مشكل في هذا، مشكل في البلاد، مشكل، المهم دي تروك اللي ما خاصش الواحد ياك يحطهم قدامه، حيتاش الا بقيتي هكاك ما عمرك ما غادي دير شي حاجه. شوف انت راسك، شوف طون اوبجيكتيف، وحاول انك تادابتي على حساب لا سيتوياسيون اللي انت فيها باش قد انك ياك توصل. tell you about your product. اوكي انايا لي برودوي ديالي يعني جو في دي تابي. لي تابي ديالي شويه راه نفس لا تكنيك تراديسيونيل، راه ماشي زعما
شي حاجه ياك وحده اخرى، نو راه باليد 100%. غير جوست انا موديفيت في الميتياتيستي، يعني داك المنسج اللي كنقادو ديفلوبيت فيه شي حوايج باش انه تخرج لي طابي كيف ما بغيت انا في الكوتي نتاع الكادراج. ابخي حاولت انني ياك نشونجي د لا كاليتي، ندخل يعني لا كاليتي د لاني، كنحاول انني ياك نختار لي تروك اللي ميرسي سيمو. نحاول انني نختار فريمون لا لين د لا بون كاليتي اللي تقد انني يعني ندير بها داكشي اللي بغيت. سي بون ايا جو بونس راه جات. اوكي او ميم طون حاولت انني نزيد يعني نزيد زعما Dis-moi que c'est mieux après. ايا واش Hein? كاين شي كوفي. Oui, c'est un endroit à l'extérieur. Ça s'entend pas. C'est impossible. difficile un petit peu mais عافاكم واش صافي. Est-ce que ça peut passer comme ça ou là on peut le reporter d'ici une demi-heure le temps de me déplacer ailleurs? الصوت ديالك معنا شنو كاين. Alors, Baqi, on le reporte une demi-heure ou là je n'aurai le temps de me déplacer. Je me balai pour moi. Si tu m'entends bien, Naya, de me déplacer ailleurs parce que là je suis عليكم قولوها لينا. اوكي اي جو بونس مشات انها كاع تبدل البلاصه ديريكتومون. اوكي نكمل لكم بالنسبه للكوتي ديالي انا. كيف ما قلت لكم دخلت يعني دي ماتيغ وحدين اخرين اللي قديت انني نخدم بهم، كي بحال الكوير، كي بحال الشونفر، لو كوطون. القطن فريمون ياك بدل بزاف ديال الحوايج بالنسبه للزربيه، وخلى حتى واحد الكاتيجوري نتاع الناس انها تقد انها تستعمل الطابي اللي كانت فريمون كتحماق على شي حاجه سميتها طابي، ولكن حيت كما كنعرفوا بالنسبه لالين راها الناس اللي فيهم حساسيه صعيب بزاف انهم يحطوها في ديورهم. مي ان فوا ملي دخلت القطن هكا قدوا انهم ترانكيل لدرجه انهم يقدروا يفرشوها حتى في لي شومبر كوشي ديالهم، يعني ماشي بالضروري في لي صالون. ابار لي ماتيير حاولت انني ندوز فورماسيون لي فا اللي عندي باش يقدروا انهم يخرجوا لي ديزاين اللي انا يعني بغيتهم. اللي قدينا دابا الحمد لله اننا نوصلوا نحطوا دي طابلو في طابي، يعني ولاو الناس كيشوفوا لي طابي الحمد لله يدومون سي ان طابلو جوست، سي با جوست ان طابي اللي نقدروا اننا نحطوها في الارض. هو الهدف ديالي، الهدف هو انه نخدموا بالزربيه كيف ما حنا بغينا، ونحاولوا اننا نديفلوبوها اكثر واكثر حيتاش راها ماشي شي حاجه اللي بسيطه، ويعني شي حاجه اللي في التراث ديالنا وفي التراث ديال العالم. كتبقى الزربيه توب، هي اهم حاجه وهي اهم ارتيكل كيتحط في الصالون ديالنا ولا في البيت ولا في المهم في لي شامبر اللي كيكونوا عندنا في الدار. دان ابار سا حاولت بهذيك لا تكنيك اننا نخرج يعني دي تريك اخرين او ميم طون اللي يكونوا رقاق، اللي خدمتهم كي بحال لا تكنيك كيليم. لا تكنيك كيليم هي واحد التكنيك دو تيساج ورزازي من الاصل ديالي، او حاولت انا نحطها في دي ساك، في لي كانابي او ميم طون. نقدروا فريمون اننا اوني تالمون كابابل دابا حاليا باش ندخلوا لكم لو تيساج بربر في اي ارتيكل بغيتوه، يعني ميم سي لي سيت دو تابل
même si يعني كيف ما قلت لكم لي ساك ا مان دي نمبليو لكم يعني يقدروا يتمغياو مع لي كانابي لي شيز en même temps. C'est ça ce que je fais avec des architectes de déco d'intérieur. Et en même temps, je fais شويه د لا سيراميك، يعني الا عجبتني شي خرجت شي كوليكسيون سبيسيال ولا شي حاجه خدمت شي ديزاين، كنحاول انني نخرج واحد لا سيليكسيون اللي هي كتكون فريمون ليميتي، حيت ما كنخرجش فيها كونتيتي كثيره. كيف ما يعني كنبقى ديما في داك السيركل ديالي اللي هو البياس اونيك. ما تنحاولش انني نخرج بزاف ديال البرودكت في واحد الموديل، باش هكاك ما يتهرش هذاك لو شارم اللي انايا بغيتو، حيت انا براسي كيتعجبني شي حاجه اللي تكون خاصه ديالتي عندي بوحديتي. يعني سي سا هادشي علاش اللي بغيت نقدم للناس. جو في اوسي دي بابوش لي ساندال او ميم طون، و ابار سا كناخذ دي كوموند سبيسيال تاع لي كليون كوتي حوايج. يعني اون سي دي كريي ميرسي بوكو كنزا اون سي فريمون دي كريي يعني دي اوتفيت سبيسيال بيرسوناليزي. الناس اللي كيعرفوا يعني حاليا صراحه كنخدم بوكو افيك دي ستار، هما اللي كنلبسهم في هذا الكوتي هذا، حيتاش ماشي جو سوي با كابابل دو فيغ سورتير كوليكسيون ونجلس نبيعها. باغ كونطخ انا جادور ريستي في البيرسوناليزاسيون. داكشي علاش جو بريفير يكون كوموند ونقاد لو ديزاين سبيسيال لهاديك لا كليونت ولا هذاك لو كليون ونخرج ليه لارتيكل ديالو. آية ما عرفت فين مشات. سي با لي او آية طون انستغرام. بون كوراج. Merci beaucoup, Myriam El-Alaoui. Myriam El-Alaoui, c'est une styliste. En même temps, les واخا كتقول لك لا مي جايه نوتك. حيت بيان سور ابار سا راه غير تسناو، ما غيكونش غير لي لايف بوغ لي كرياتور، راه كاينين دو لايف وحدين اخرين اللي كيهضروا على دو كونسيبت ديفيرون. كل واحد فيهم راه غادي يكون مع ناس اللي في داك الدومين ان شاء الله. اوكي عرفتي شنو، بينما ايه دير غادي نقول لكم سولوني، نخليكم تسولوني نتوما على الا عندكم دي كيسيون بغيتو تعرفوهم عليا وعلى لا مارك ديالي. او بليزير، هذه سي لوكازيون باش انني نجاوبكم عليهم. Voilà, demande, voilà, elle a lancé. Hello. Alors, كتسمعوني؟ C'est bon? Ouais, c'est bon. Aya. Enfin. Oui. عرفتي درت الماراثون اليوم. je pouvais pas partir نمشي بلاصه واحده اخرى. دوكو انتم عشتوا معايا التجربه ديال لا كورس اللي كتكون عندي في النهار. اول حاجه vous faites partie de ça. Mais c'est cool, c'est super, c'est super. Ça fait partie de notre vie. C'est ce qui est beau. C'est ce qui est beau. Allah. C'est ce qui est beau. Mais Alhamdulillah. tout à fait. Allez Aya, قولي شكون هي Aya. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, je vois des personnes italiennes des personnes m'indi aussi. Salut Etmene Bassi. Khaola, salut. Etmene Bassi, c'est un client qui nous traite un collier avec l'oud qmari ou une chaîne en argent sur mesure. Ah, c'est super. Khaola, je l'avais rencontré pour l'événement. Génial. C'est une personne incroyable. Bon, on va vous donner une petite présentation à Asma.
Dis-moi, allez, on passe. Vas-y, yalla. Je m'appelle, c'est Aya Escalante. Alors, je suis née à Rabat. Depuis 10 ans, on est à Marrakech. On a déménagé غير par hasard ou du coup بقيت هنايا. J'ai fait des petits tours. مشيت سكنت في جديدة، جيت لمراكش عاوتاني، مشيت للغابة، عاوتاني رجعت لمراكش وبقيت في مراكش. J'ai 24 ans, bientôt 25 ans, Inch'Allah. Inch'Allah, بتوفيق. يا ربي en mars بحالك. يا بحالي exactly. Donc, alors, شديت آية كيفاش بدات، شنو دارت et tout. Bon, منين غنبدا؟ غادي نبدا من مور نهضر شويه على القرايه اللي هي من مور الباك. جي في لا فاك بحال كلشي، بديت فيها القرايه ما كملتش فيها مالوغوزمون، مي قلتها اي درت ان باك ان دي يو تي في الكوميرس اللي سيتي parmi الحوايج اللي عجبوني بزاف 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 بزاف. ديك لا فورماسيون عجبتني بزاف وتلاقيت مع دي بروف اللي رائعين كي مون بوكو انسبيري. لا كوتي زعما ايدوكاتيف، لا كوتي زعما في القرايه، في شنو اللي خصنا نقراو دابا وفي اللي غادي ينفعنا، ماشي غير تو سكي موديول اكسيتيرا، مي حتى تو سكي بوكان، تو سكي ديفلوبمون بيرسونيل اكسيتيرا. سا ما بوكو ايدي، سا ما بوكو انسبيري، الله يسر لهم. Les bijoux, bijoologie, les pierres, les perles, عود قماري. شحال باش بدات انا honnêtement les bijoux لقيت راسي فيهم هكاك. Jatni une proposition de faire partie de tout ce qui est pierres précieuses et tout. C'est un truc bracelet en émeraude et un pendentif en améthyste. Là, je mets un ras de cou en pierre de lune. Je fais tout ce qui est pierres précieuses, genre, et je réponds à une personne. فرقت لكم المهم نرجع للفيزيولوجي باش تبقاو تبين معايا. الوغ فيزيولوجي صافي تقريبا من شهر 6 بديتها هاد العام. دوكو enfin en 2021 plutôt 2021 بديتها. كان فيا كوفيد، كنت كونفيني في الدار، كنت يلاه كيساليت الامتحانات كنت كونفيني في الدار، كوفيد، بابا توافي المهم اللي ما قلتش الناس هو انني انا كنقرا وكنخدم ان ميم طون في ان سونتر دابيل. دوكو بيجيولوجي كنت كنجريها ان ميم طون مع القرايه مع سونتر دابيل، وكان باقي فيا الحال سي كو جو بيردي دو طون في الخدمه ديالي و جو مو كونساكري با في بيجيولوجي. فاش جاني كوفيد وتكونفينيت في الدار C'est ça, هادشي اللي بغيت قلت سي سا، قلت جو m'en fiche. Oui, je me sens pas bien, je suis malade وهادي، مي au moins j'ai le temps انني نخرج داكشي اللي في عقلي، نخرجو لا رياليتي، باسكو الحلقه اللي كانت فيا هي داكشي ما يخرجش. tout simplement. Mais comment tu t'es inspirée? Comment j'étais inspirée, c'est les perles Otmar, c'est mon entourage. La première des choses, c'est que Anna, j'aime tout ce qui est bijoux, mais le problème, c'est que c'est une allergie. Il y a du nickel. Nickel, c'est une allergie dial nickel la matière اللي كتكون في tout ce qui est حديد تنقرا حتى الذهب. واخا سي معدن اللي il est vraiment précieux, mais انا je peux pas le mettre. Du coup بقيت كنفكر شنو هما لي تروك اللي ممكن نديرو. فكرت في الجوهر. داكشي علاش j'ai commencé بلي perles و d'ailleurs c'est ce que j'ai fait. Nos grands-parents ils le mettent depuis des années et des années. Depuis des années, ils le font. Ou la première tentative اللي كانت عندي هي c'était une amie اللي كان عندها داك الجوهر القديم وقالت لي راه بغيت ندير ليه ان ديزاين اللي زوين، شنو ديري ليا؟
Ça veut dire ce que j'ai compris, Aya, pardon, هو l'entourage qui entoure de toi هو اللي يحاول أنه il te laisse vraiment sélectionner ou la prendre هذا le chemin هذا. Exactement, oui, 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 oui. C'est mon entourage. ولكن أنا une fois que ندير قدامي زعما une opportunité ما كنفكرش. Ça c'est bien, Genre, bien sûr, de toute façon, ça c'est normal. sur le champ. Ça fait, oui, ok, ça fait, j'essaie, فهمتي. كنقول ربحة ولا ربحة. ولكن سبحان الله العظيم une fois que كتتحط في une situation بحال هكا, c'est bon, tu fais de ton mieux ولا أكثر و tu essaies de donner شي حاجة اللي vraiment زوينة اللي غادي تعجب الناس. و tant que la personne ما جات قالت لي زعما انت قديني un truc, ça veut dire qu'elle a d'abord confiance en moi. Elle sait que je vais faire de mon mieux ou que ça de mon mieux, ou je vais m'assurer un truc de qualité. Oui, tout à fait. Elle t'a fait tellement confiance. Surtout, Anaki, t'es pas une personne qui fait le domaine où tu as une vraiment expérience. Mais ديك الوقيته فاش بديت biologie, je connaissais tout ce qui est كنت déjà بديت فيها avant, enfin j'avais des connaissances tout ce qui est bijoux, كيفاش داكشي كيتخدم, c'est-à-dire le matériel nécessaire, comment détecter نقرا اللي زوينه من نقرا اللي ما زويناش, comment savoir واش ce sont des vraies perles ou là c'est pas des vraies perles. العود قماري aussi, فهمتي. كنت كنقلب انا avant d'entamer biologie, كنت كنقلب. Mais qu'est-ce que tu as cherché les trucs avant? C'est le fait هاد les bijoux, les perles et tout, je sais pas, c'est venu comme ça. Ça a commencé par une cousine à moi, ça a commencé avec une cousine à moi. Elle est en fait mis les pierres semi-précieuses. وانا هاد لي بيير سيمي بريسيوز كانوا تيبانوا لي بانهم لا ميور فاصون هي كانت كيكونوا عندها كتجيبهم معاها, mais pour les garder sur elle, ça s'appelle de la lithothérapie. Du coup هي كانت كتجيبهم بحال هكاك وتيبقاو عندها دوك لي بيير, مي انا بقيت كنفكر بان هاد لي بيير ما خصهمش يبقاو تيديروا بحال هكا. لا ميور فاصون دو لي افوار سور سوا سي دي بيجو. من تماك بديت كنفكش comment créer des bijoux, quelle matière utiliser les bijoux, واش معدن واش نقرا واش l'acier وهذه. مي انا جي بريفيري نقرا الصراحه والذهب. انا جاوني هما لي دو ميتود اللي غادي يجيو مزيان avec des bijoux, avec les pierres ou les perles. Surtout هذا الجونغ نتاع لي بير اللي كتهضري عليهم, كيمشيو بزاف بحيث هما سي انرجي كو ميم طون, يعني كيمشيو بزاف في الكوتي ديال النقرا. كتنقرا بحد ذاتها واحد الانرجي وكتبروتيجي. Exactement, tu peux pas tuer. Pardon? Allez, tu peux expliquer mieux que moi. C'est ce que je voulais dire, tout ce qui est pierre, semi-précieuse ou perle, ou votre mari, tant que c'est un élément d'abord naturel ou qui est précieux, tu peux pas les tuer اللي ما عندوش une grosse valeur. Ou énergétiquement parlant, c'est pas bien. Ça tue l'énergie ديالهم. حيت اصلا كيف ما كنعرفوا حنايا راه النقره كتجر ياك الانرجي نيجاتيف دان, يعني هي لا ميور ماتيير. Ça compense. Exactement. Ok. Vraiment merci beaucoup على بلان دو بي اللي بالنسبه للناس البريزونطاسيون اللي درتي لينا, حيت بزاف الناس ما كيعرفوش هذا الشيء. انتيا قلتي لنا بديتي في شهر 6 سي صا ياك؟ وي داكا. بديتي في شهر 6 من ديك لا بيريود لدابا, اشنو كيبان لك في الكوتي بيزنس نتاع هاد لو دومين هذا, ولا نقولوا على تا مارك اون جينيرال؟ كومون تو فوا تا مارك في الكوتي بيزنس؟ باش تقولي في الكوتي بيزنس, ماشي كوتي ارتستيك, ماشي كوتي بيجو, مي كوتي. ميرسي بوكو ريميكس ماتانا.
Alors, côté business, qu'il y a un potentiel, alhamdoulilah, qu'il y a un potentiel, on va pas cacher ça. Ou je me dis que quelqu'un qui fait un truc avec cœur, où il partage des valeurs avec les gens, rah, c'est sûr qu'il va trouver زعما غادي يلقى إقبالية مع الناس. هذه c'est sûr. Tant que tu donnes quelque chose, les deux valeurs. وي حيتاش ملي كنتبعوا الباسيون ديالنا توجور بيان سور راه كنوصلوا ديما لواحد الريزولتا اللي كتكون بيرفكت. علاش؟ حيت ملي الواحد كيتبع هذاك الشغف ديالو كيف ما كنقولوا راه كيعطي فيه اوفون، كيعطيه بكل ما عنده، كيحاول فريمون انه يدرسو مزيان، يحط فيك يعني اي حاجه اللي غتقد انها ديفلوبيه. غير هو بيان سور راه كيكونوا اغلاط وبزاف ديال الحوايج والناس عارفين بغيوش انهم تيخافوا من دوك الاغلاط. مي نو اوتون كنت عارف شنو باغي ولا عندك واحد الهدف، لونسوا. اللي كيهم هو انك ياك تدرسو مزيان وتحطو، ولكن ما تفكرش فيه تاني بزاف حيت exactement. ديما تفكير بزاف سي با بيان. انا بديتو في وسط كونفيني فيا كوفيد فيا كوفيد جالسه في الدار، قلت صافي سي مانطنون او جامي. فادي اوبس هو جالسه في الدار سي مانطنون او جامي، il faut pas trop réfléchir. مي تي كونسونطري في هذيك لا بيريود اللي انت كنتي جالسه فيها. وي اكزاكتومون. حيت هذاك هو لو في، هذاك هو اللي مهم، هو بوزي داكشي اللي عندك وتحطو وتدرسو وتديفلوبي كما كان البيزنس. وتبدا سي سورتو داك لو بروميير طون il est très important. Ou la deuxième chose, il y a la continuité. Ou en même temps, بنادم صراحة ما يديرش داكشي صراحة على قبل pour vendre ولا غير pour avoir un revenu ولا شي حاجة. Mais حيتاش quand tu fais un truc quand ça va pas très bien ما تحبسش، فهمتي؟ غادي تكمل. وهاديك لا كونتينيتي زوينه، هذيك لا كونتينيتي هي اللي زوينه. هي واخا المهم اون سارتين بيريود تقدر ما تكونش شي حاجه، مي تتقول سي با غراف انا واخا هكاك غادي نكمل. كاينين دي او اي دي با، دوكو تبقى تفكر في ديك لا بيريود اللي كانوا فيها لي او الحمد لله، وهي اللي elle te motive pour rester consistant. فوالا حنا في كوتي نتاع البيزنس ديما كنعرفوا واحد الحاجه وكتقال واحد الحاجه، هي اي برودكت راه عنده الكليون ديالو. اي حاجه اكزاكتومون كيف ما كانت مادام انه فكر فيها العقل البشري وبوزاها الواقع راه كاين الكليون ديالها. يعني اللي كيهم هو انك نتايا تبقى حتى ديك البوان، تحاول انك ما تخديش راسك بالرغم انه الهضره راه تتقال، بالرغم انه بزاف الناس كيفون فريمون ياك طومبيتي اللي غادي كنعرفوا العراق وكاينين في اي حاجه سي نورمال الحياه ديالك. اتس نورمال يا بات. اللي كيبقى هو انت يا واش مآمن بهذيك الفكره ديالك، واش باغيها وباغي انك توصلها لواحد النقطه معينه. حيت الا ما كناش حاطين واحد النقطه ما عمرنا ما غادي نمشيو. هذا يعني تي بو با يالي دون ان شومان بلا ما تعرف راسك فين غادي. جو يعني الفو كو تي ابليك وتمشي وحده وحده، غير هو ما ديرش تحابليكش راسك راك غادي تنقز، راه جامي. بيان سور كو نو، بيان سور كو نو. باغ كونطخ وحده وحده راه كتحط لو تاد وكتزكيه مزيان، راه غادي تبقى هكاك. يعني ملي غادي تفرج فوق منه راه كلشي غيمشي مسرع. سا سي سيغ. اونفان ماشي مسرح كاع، تيكونوا دي او دي با، تتقاتل مرات سافا سوبر بيان سافا موينمون، مي سي با دو تو غراف. سي لا كونتينيتي زعما كي كون و اتر كونسيستون. توتافي. بالنسبه لأي الناس اللي بغاو يديروا الدومين ديالك ولا كاينين في الدومين ديالك اللي هو انت اللي دير كيسطون سبيسيالي وي لي جون اللي يكونوا كرياتيف واحد شويه
تكون واحد شويه ديال لا كرياتيفيتي. بركه من كوبي كولي. بركه من كوبي كولي. un peu de créativité راه من غير بنادم يقدر يجيب des idées les زوينين ils peuvent l'appliquer, les présenter d'une façon qui est vraiment très originale, très authentique. Ou بنادم en même temps il a la qualité. فهمتي le background زعما derrière il faut vraiment voir مع دوك الناس اللي غادي تخدموا معاهم etc. il faut s'assurer de la qualité ديال les produits الخدمه واش elle est bien finie. Quoi d'autre ou les prix بنادم يزيد فيه بزاف ما regarde يعرفش عاوتاني. deux points نهضروا مثلا بغيت نرجع على الكوتي نتاع الكالي. انا قلت لك نرجع شي تليفون كيصوني حداك مي سي با. قلت وي لك نرجعوا على الكوتي ديال الكاليتي مهمه بزاف بزاف. هنا الناس بزاف كيغلطوا. ايا مشات لها على الانترنت مي سي با غاف. الناس بزاف فريمون كيغلطوا في الكوتي تاع الكاليتي. كيقول لك نو علاش خرجت هذه بهذا لو بري هذا نو حيتاش فوالا حيت حطيت فيها هاد لا ماتيغ وهاد لا ماتيغ وهاد لا ماتيغ يعني اون فينال عطاوني هاد البري اللي هو الفي على هذاك البازيك. مي كيقول لك علاش ما تخدمش بهذيك لا ماتيغ باش تخرج هذاك البري اللي هو بازيك اللي كيعرف كلشي. نو جو ميكسكوز ملي كتكون واحد الحاجه سميتها براند يعني عندها واحد الكونسيبت سبيسيال عندها واحد لي باز ديالها يعني اسي توا انك تخدم على لا بون كاليتي ياك وتحط فريمون الميور شوز سور توا في هذاك البرودكت وديك الساعات ياك لو بري ديالو باش ما كان البري ديالو كيساوي ياك لا فالور ديالو راه تيبقى الثمن هو اللي هو مزيان. مي ما كنهضرش على انك تمشي تقاد واحد الحاجه وتجي تحط لها واحد البري ديال واحد الحاجه اوت كام وهي راه بانان. هذيك لا هذيك كتهرس السوق ديالك ما عمرك ما غادي توصل. Il faut être adapté. صافي اوكي. بالنسبه للبوزيتيف اللي لقيتيه في هذا الدومين اسمح لي واحد دقيقه عندي ان ابل. Ok. On va attendre encore Aya. عندكم دي كيسيون ابار داكشي اللي عندي شي حد هنا اللي انتريسي بالكوتي تاع الدومين تاع البيجو؟ سي شكون بيجولوجي دان. on va rester et parler sur le même côté اللي كنت كنقول لكم اللي هو اللي هضرت فيه نيت مع اللي هو كوتي نتاع لا كاليتي دو برودوي. بزاف هنا كيبقاو انا من عندي انا نيت بامال دو بيرسون اللي كيقولوا علاش البري نتاع هذا الارتيكل هذا ساوي هذا البري هذا ولا شي حاجه. مي بارابور لا كاليتي راه هذاك هو البري ديالو سي نورمال كار جو رامين با ان ارتيكل بواحد لا ماتيير بانان ونجي نقول لكم انايا لا سي دو لا كاليتي. هذه جامي الواحد يا كيديرها ولا انه يا كيهرس بها البيزنس ديالو. ايا الي لا on va l'accepter pour rejoindre. Voilà. Oui, rebonjour, je suis désolée, j'ai mis un appel. ما كيستيون اللي وقفت هي انه البوزيتيف في الدومين ديالك. Le positif, c'est la liberté, la créativité. Tu rencontres des gens magnifiques. في الكوتي جينيرال وي سي فري. Tu rencontres des personnes magnifiques. Des clients sûrement magnifiques. Là, le côté ديالك ياك زعما la background زعما les personnes اللي تخدموا معاك. Là, les personnes, les autres créateurs,
لا لي كليون حتى هما هادشي كامل زعما سي ان بيتي دو تو اللي كيعطيك واحد لو غاتو اللي واعر و واللي كتكمل في ان تروك اللي انت عاجبك و تو دون داك لو كوتي كرياتيف داك لو كوتي اللي انسبيرون pour les autres aussi ce que tu fais et ça c'est magnifique. وحتى بالنسبه لواحد الثقه كبيره كيعطيها الواحد في حتى ياخذها في الشخصيه ديالو يعني كتعادو. عاوتاني حاجه اخرى هي انك كتحس براسك كنتي كابابل دو فير دي تروك اللي هما كيبانوا لاي واحد كو صعابين هما كيبانوا صعاب يعني باش انك تهز واحد الريسبونسابيلتي ديال واحد البيزنس الديفلوبر دو تو فاسيل. C'est pas facile. كيشوفونا هكا اوني دي فام يعني بلان دو بيزنس حالين دي مارك ولا حالين عندنا دي براند اللي هما ديالنا وكنديروا هاد كون ترافاي ا كوتي اي تو. il pense que c'est tellement facile. Non, on galère. Ouais, la galère, je le dis pas qui دايره راه non stop. وي C'est vrai. هاد عرفتي الباك جراوند اي مي نو فاسيل. عرفتي باش تجيري واحد كل واحد كيكون عنده واحد الفيكتيف نتاع الناس اللي من موراه يعني بوغ جيري هذوك الكونتيتي نتاع الناس اللي كتكون من موراك باش انك تخرج ديزاين جديد تفكر فيه بوغ سيليكسيوني لي ماتيير بوغ فابريكي حتى لا فابريكاسيون حتى لا بريزونطاسيون حتى الفيناليزاسيون حتى اننا نوصلوا جو فو ديت با كيفاش كتكون القضيه ولكن اون فينال ملي كتوصل لارتيكل الكليون كيكون فرحان وواصل كيف ما حنا يعني فاش ما كتقادش الشهاده ديالك و tu dois la refaire جوست كيكون داكشي. امور Je suis d'accord. Je suis d'accord. كتنسى اوتوماتيكمون هذاك الشيء كامل اللي داز عليك الحمد لله. Bien sûr. واصلا انت في داك لو بروسيس تكون عندك ان سول اوبجيكتيف سي كو تتوجد ان بون برودوي بوغ هذيك لا بيرسون اللي بغاتو باش يكون على الطريق باسكو انا سكو جو في سورتو سي لا بيرسوناليزاسيون دو كو مون اوبجيكتيف سي كو نقاد لديك لا بيرسون سو كيل فو افوار qu'elle participe في la création ديال سان بيجو باغ اكزومبل فهمتي تقول لي مثلا انا بغيت فيه هاد لو ديتاي بغيت فيه هادي ما تكونش فيه هادي سي هاد لي c'est la participation à la création qui fait la beauté des choses. tout à fait. Moi, c'est ce que j'aime. تسموا انا شنو اللي كيهمني علاش كيف ما كنقول لهم راه ماشي جو فو با فير سورتير واحد لا كونتيتي نتاع لي زارتيكل ونحطهم لكم. باغ كونطخ جو بريفير توجور دو ريستي في لا بيرسوناليزاسيون يعني نشوف لاسباس اللي غتحط فيه هذيك الحاجه ولا نشوف البيرسون اشنو هو باغي واشنو كيعجبو سواء الا بغا يلبس سواء الا كان بغا يفرش حيت انا جو في جي لي دو كوتي هاد لو تروك هذا يعني عندي لي دو كوتي اون ميم طون. هاد لا توش هادي هي اللي بغيت نحافظ عليها هكا جادور تالمون غاردي هذيك البيرسوناليزاسيون اللي كتخرج او فون من عند لو كليون. بروبليم دانترنت فوالا يعني هذاك هو اللي كيهمني يعني ماشي انني نجلس انا كنخرج وكنحط نو كيعجبني نفهم الكليون اشنو بغا اش كيعجبو نجلس حيتاش لو في ديال انني نجلس كي بحال هكا ونهضر مع مون كليون وراه كنعرف هو اشنو باغي واشنو كيعجبو وفاش كيرتاح وهكاك كنحط انني نحط ليه واحد لارتيكل اللي هو كيتادابتا معاه هو 100%. كوكو آية هي جايه كان عندها بروبليم دانترنت غادي ترجع دابا معنا. يعني هنا كيف ما كنقولوا فين كتبقى لا ديفيرونس اونتر لا بيرسوناليزاسيون اونتر برودوي اللي هو نورمال اللي كتبقى كتقلب عليه ياك في لي ماغازان. وي حنا اون طونك دي كرياتور كنحاولوا اننا نعاونوكم
بالافكار. كنحاولوا اننا نصحوا لكم في الكوتي نتاع لي كولور، نحطوا لكم يعني نقربوا لكم بلوتو الحوايج اللي يليقوا، ولكن في نفس الوقت كنحافظوا على هذيك لا توش اللي كتخرج من عندكم، هذيك الحاجه اللي نتوما باغيينها وما عارفينش باللي باغيينها. كنحاولوا اننا نخرجوها ونفهموها ونعطيوها لكم بطريقه صحيحه اللي تادابتا مع لونتوراج ولا سباس ولا فيكم نتوما en même temps. Aya, elle est plus là, peut-être. Je vais essayer de l'inviter moi-même. Pardon. Envoyer invitation à Aya. D'accord. Et voilà, comme chaque fois que je vous dis, si vous avez des questions, n'hésitez pas, comme ça نجاوبكم عليهم. بينما آية تعاود ترجع معانا. بالنسبة لهادشي اللي كنحاول أنني نهضر عليه، راه فريمون سي با غير كيحتم على الكوتي نتاع لي كرياتور، ولكن كيحتم على اي بيزنس كيف ما كان. الا ما عطيتيش من الداخل ديالك وما امنتيش به انت براسك، راه ما كاينش اللي غادي يديفلوبيك من غير راسك، هادي سي سيغ اي سيغتان. ايا فوالا. غادي نطلعوا معنا ارتيزان ماروك. Je le lance. On verra, c'est pas grave. طلعت تهضر معانا. Je vais l'accepter. اسمع. سلام. وعليكم السلام. صباح. سافا كنتي مزيان؟ مزيان الحمد الحمد لله. برافو عليك، ما عندي ما نقول، واخا مريضه راكي. ميرسي بوكو لاله الله اختي. يبارك فيك. آية آية عندها بروبليم. هادشي البيجو هذا. اللي بغيت نوريها. تبارك الله عليك، داكشي زوين. ميرسي بوكو. آية دابا صيفطات لي ميساج كنت سون تيليفون طفى ليها. بون ماشي وي لا مشكل. بروب. غادي نوريها البيجو ديالها باش يشوفوه لي كليون ديالي. فوالا راه وي عندها كلشي زوين. انتي اوتون هند كو، حيت فوالا هند نيت في نفس الوقت راه حتى هي في لو دومين، ولكن ما غاديش نقول لكم دابا حيت بغيت نخلي لابارتي ديالها بوحديتها حيت هي غتطلع. انا درت باش نقول لك تشوفوا. فوالا ما شنو كاين. باغ كونطخ هند تقدري انك تقولي لي اوتون كو كليونت اشنو بان ليك في لي زارتيكل ديال آية فاش استعملتيهم، واشنو هي الحوايج اللي عجبوك فيهم. هذا عجبني. ها هو انا راه ديما دايره هاد الايامات كاع في ليفينمون اللي عندي لي صواري كلشي راه كندير. وي راه شفتك انا نيت با مال دو فوا باش كنتلاقاو كنشوف كتي ميم سي افيك الفولار كديروا فوق من الفولار. كنديرو فولار كلشي، يعني يقدر اي واحد يديرو، ماشي مشكله. كندير فولار ولا سميتو يقدر يدير جوج ديال. هيا راه زوينين ما تندموش عليهم. بديتي انت بلي بيرل ياك نتاع الجوهر ايوي ولا فيه النقره؟ لا وين نقرا باقي آية بغيت نعطيها واحد عندي انايا ديال الوالده، بغيت تصاوبوا ليا. وديجا راه هي تصاوب. الا كان عندك شي حاجه قديمه ولا سميتو تقدري تبغي تصاوبيها تخليها عندك. هذا ديجا عندي هذا ما كنحيدوش. ها هو كاين عندي ديال الوالده شحال هذا، وغادي نعطي لها شي حاجه شي لعيبه ولا شي حاجه. المهم بحال كاين كان عندك شي حاجه قديمه ولا سميتو بغيتي تصاوبيها كدير هاد لي تريك. عجبني ديك حاجه من باغمي الحوايج اللي كدير آية هي
مم. كتغوسيكلي ليكم هادوك لي زارتيكل ديجا نتوما عندكم، لي بيجو اللي نتوما ديجا عندكم، راه كتعاود انها تصايبهم الا كان فيهم شي بروبليم ولا شي حاجه، او ميم طون ما كتصدقوش ضايعين فيهم. وي اكزاكتومون. وي. ولا عندكم مثلا شي حاجه سبيسيال وبغيت تحطوها في يعني في شي شان ولا في شي غورميت ولا في شي حاجه، راه جوست عطيوه ليها، راه كتحاول انها تادابتيه وتقد تزيد لكم بلي يعني ماشي بالضروري كيكونوا لي بيرل كيف ما شفنا، حيت دابا شفتو يعني كو دو زارتيكل يعني بجوجهم نفس الحاجه، مي نو راه كتخدم بالنقره، يعني تقدروا تدخلوا ابخي الانستغرام ديالها وغتشوفوا بزاف نتاع لي شوا اللي كدير، كي بحال اللي كتبها فوق من العود القماري. والعود القماري راه واحد، راه مهم بزاف ومزيان بالنسبه للواحد ياك انه ياك يلبسوا معاه. اكزاكتومون. هي بترجع يعني الا بغيتي تبقاي هي تبقاي معانا بينما ترجع راه هي غادي تطلع دابا، غنعاود نصيفط لها جوست انفيتاسيون هكا باش تقد انها تطلع معانا وتشوف الارتيكل ديالها. بالنسبه للكليونط اللي طالعين ديالي اللي طالعين دابا، اسماء الخياطير عندها زرابي، دي بابوش ديجا كيسولوني عليهم. اسماء ميرسي. الخياطي شي حاجه طوب، واو ما غادي. كاينش ما يدير بصراحه. مرحبا شحال بك. الناس اللي ديجا سولوني على الزرابي ولي بابوش راه عند اسماء. اوكي انا نعطيكم واحد البتيت بريزونطاسيون عليا انايا. لا مارك ديالي هي سميتها نيت اسماء الخياطي، هي واحد لا مارك اللي مختصه بتيساج بربر، اللي هو التيساج نتاع الزرابه ياك اللي كنعرفوا، ولكن في نفس الوقت كنحاول انني نديفلوبي يعني بدي ديزاين جداد، يعني كنحاول نكري ليه دي ديزاين ابار داكشي اللي كنشوفو، وحتى في لي ماتيغ راه عندي دي ماتيغ من غير لا لين، عندي القطن، عندي الكوير، عندي الجين، عندي الشونفر، حتى هما كنحاول انني نابليكوهم في الطابي، هكا كتولي عندنا زربيه بيغ ولكن مودرن في نفس الوقت، يعني ما كنبقاش ما حتبتهاش في ديك الزرابه اللي كنعرفوا حنايا البنيوارين والبشروات كيف ما كيعرفونا، هادوك سي دي تكنيك، ولكن حاولت انني نديفلوبيهم يعني بديزاينات موديل اللي تادابتاو مع هذا الشيء اللي حنايا ولينا فيه، يعني مع دي زانتيريور نتاع الديور اللي ولاو دابا مودرن. واللي بغيت نقول لكم هو كندير لا بيرسوناليزاسيون، لا بيرسوناليزاسيون اللي كتكون سبيسيال على حساب لانتيريور اللي عندكم، كتصيفطوا لي غير فوتو نتاع لاسباس وانا كنبروبوزي عليكم بلي كولور بلي ماتيغ اي تو، وانتم الى عندكم دي ديزاين هكا كنحاولوا اننا نناقشوه ونحطوه ياك في هذيك الزربيه. وسي لي تابلو تا هما راه كنحطوهم في الزربيه، كنرسمو في الزربيه كيف ما كيقولوا، يعني كنقدروا نحطوا حتى الوجه، راه سي فو فولي فو بوفي مو كونتاكتي يعني نوريكم لي فوتو نتاع لي زارتيكل اللي ديجا حطينا. راه كنقدر نرسم الوجه، نرسم دي زانيمو، نرسم با مال دي تروك، يعني دي طابلو نتاع بيكاسو راه تا هما تحطوا الحمد لله في لي تابي، بحال لو تابي موندريون اللي درت واحد كيفاش نقولوا واحد البوم فاش كنت ياك حطيتها لدرجه انه وي تا ديجا في فاش كنا في ليفينمون تاع زوينين زوين. ميرسي هادشي بوكو ما عادي ديجا لا كنكون ديك اليوم صيفطوا من الكونت ديالك باش تشوفوا اسماء الخياطي الا بغيتوا الزربيه اسماء الخياطي صراحه. مرحبا بهم في اي وقت، الناس اللي من جهه هند مرحبا بكم. ديالي كامل. فوالا راه هند الكوني بيان، راه حتى هي في الميم دومين الحمد لله. وي. آه اسماء دي بونس ايا ايا مسكينه زاد. عندها مشكل. وي اي لا بروبليم. اوكي. عافاك tu peux le contacter نتيا حيت انا ما نقدش انني ياك نقطع اللايف، سي بوسيبل كونتاكتيها باش نعرف اشنو. وي. ميرسي بوكو. اوكي
فوالا كيف ما قلت لكم ونعاود نقول للناس اللي يلاه جاو دابا باللي راه لي لايف غيكونوا شاك فوندغودي مع 9 نتاع الليل. غنطلعوا كل مره كرياتور ولا كرياتريس جداد اللي غادي يهضروا لينا على التجربه ديالهم ويهضروا لنا على لا مارك ديالهم ايتو يشرحوا لينا اشنو كيديروا. وبالنسبه للناس اللي انتريسي اللي ما عنديش و سون دي كرياتور تقدروا انكم تكونتاكتيوني او بليزير باش انني ياك نزيدكم معنا في لا ليست، حيت لو بوت ديالي من هذا الشيء كامل ولا ديالنا كاملين هو اننا نعرفوا بعضياتنا ونديفلوبيو راسنا كون سي بيان. لا كريز اللي طحنا فيها في هاد الغروند بيريود ما بقاتش واحد لا بيريود قصيره، راه ولا تبارك الله مده طويله دابا. يعني كنحاولوا اننا ياك نديفلوبيو ونسبورتيو بعضياتنا و تيبقى انستغرام واحد الباب اللي محلول لكل شيء، وعلاش لا اننا ما نستعملوش ونحاولوا اننا نسبورتيو به لي بيزنس ديالنا. ولا كيف ما اليوم انتم عارفين باللي معنا واحد لا كرياتريس جون سميتها آية اللي كدير لي بيجو. لا مارك ديالها سي سابيل بيجولوجي. كانت معنا توتالور مي اكوز بروبليم التليفون راه طفى ليها و فا جوست لاتوندر كوم سا باش نكملوا اللايف ديالنا. en même temps كيف ما كنقول تقدروا انكم تسولوني si vous avez des questions نقد نجاوبكم عليهم دابا. داكور نعمان. غادي نحاولوا انا نتسناو غير واحد 5 دقائق. نحاولوا اننا نتسناو واحد 5 دقائق، سينو الا ما كانتش راه غادي نساليو اللايف. او ميم طون غادي نقول لكم فو بوفي يعني دخلوا الانستغرام ديالي هكا باش يكون السويفي ديالكم ديما ياك معانا وتعرفوا اشنو كنديروا اشاك فوا وتكونوا متبعين معايا كل مره شكون اللي غادي يطلع معانا كل جمعه، شكون هو هاد الكرياتور ولا هاد لا كرياتريس اللي غادي يكون معانا في هاد لا سيمين. وفي نفس الوقت راه غيكونوا دي كونسيبت وحدين اخرين جداد او ميم طون من غير الكونسيبت ديال كرياتور لايف. راه غيكون دو تروك حتى هما اللي غيكونوا في السيمانه. كل حاجه راه غنقسمها لكم في وقتها وغادي تطلعوا فيها الناس اللي مختصين بداك المجال ديالهم. ميرسي بوكو ميرسي بوكو ميرسي بوكو خالتي اللي يخطيك تي ادورابل ربي يخليك. لو سيبورت فاميليال غيست توجور فوالا الحمد لله. جو بونس ما نطولش عليكم. المهم انا نعاود كيف ما عرفنا راه لا مارك ديالها يلاه بدات في شهر 6. راها باقي كتحاول انها ديفلوبي البيزنس ديالها وتطلعو وراه يلاه بدات مي تبارك الله عليها قدات انها ديفلوبي ياك البيزنس ديالها وتسيبورتيه وما توقفش وكتصنت وكتحاول انها تاسيي واخا كطيح وراه كلشي باقي كيطيح كيعاود ينوض. راه منهم انا نيت راه باقي بامال فوا طحت وكنعاود نطيح مي ما كنشوفوش ديك الطيحه. خاص الواحد ديما يشوف داك لوبجيكتيف اللي بغا يوصل ليه وما يتسنش لونطوراج. هذه كنعاود نقولها لكم شحال بالنسبه المهم اللايف بالنسبه للناس اللي ما شافوش في الاول راه غادي نغاردي عندي وغادي يكون دابا ياك سيف انستغرام اللي بغا ياك يعاود يشوفو. ميرسي بوكو شكرا لكم كاملين وسمحوا لي على هذا التراك هذا حيت اول مره كنطلع لايف. كنتمنى انكم تكونوا ديما ياك متابعيني في انستغرام باش تعرفوا ديما الجديد وتعرفوا كل حاجه ياك امتى غادي تلونسا. ميرسي ا تو الموند لا يخطيكم. Au revoir.